سي علي مرة خليته مشيت نجيب له في الماكلة، خليته في الجرده، لقيته بحذاه وحده، قال لي عندها 3 ايام ما كلاتش، محملت. شنو؟ مش خالد تحكي على قطوسه. والله كي قتلي محمل بحذاه واحدة سخال على قطوسه انا ولا حاجة. بنيه معناتها. سي علي الصباح ريتها بحذا واحد اخر. مشيت في القايله قلت له اقعد لهنا، هو في الحالة هذيك يرعش بكله، قلت له اقعد لنا نمشي نجيب لك حاجة تاكلها ونجي. رجعت نلقاها قاعدة بحذا راجلي وتدحن. محمله. هي تدحن. قلت له اش تعمل هذه بحذاك؟ قال لي عندها 3 ايام راهي ما كليتش، وانت قد عندك؟ قلت له ما كليت عندك شهر. يا حنين يا بابا اخي بجدك. بشر قال لي ما تجي عندك باش ناكلوا، شنو المشكل؟ قلت لها مرت نجيب مقارونه تاكلوها مع بعضنا. ما هو ملح، شنو المشكل؟ فعيب. ايه محملتك وتدحنس عليك وتوكل فيها؟ قالت جيعان عندها 3 ايام ما كلتش. جيعان عندها 3 ايام ما كلتش. 3 ايام ما كلتش؟ ما كلتش الماكل. وانت باش توكلها؟ قالت لها باش نعطيها. وكلتها؟ قلت لها تجيب مرتي الماكلة تو ناكل. جات مرتي جايبه الماكلة زدت تلبشوا في بعضهم. دقيق بيتها بحذاك؟ ولا لا تلبش وياها. بيتها في الدار؟ بونه هي وياها. بيتها في الدار؟ لا سي علي حطيت الماكلة هكا وقلت لها اش تعمل انت لهنا بحذا راجلي؟ قالت لي هو قال لي يقعد استنى حتى تجيب لنا الماكلة. وين باتت الطفلة؟ في الجرده قاعد هو. في علوشه؟ هي كانت مع واحد اخر الصباح. لا شو كانت مع واحد اخر؟ كانت قاعدة مع طفل في الجرده. اي جات الراجل. خليت راجلي قلت له اقعد لهنا. باهي متفاهمين، لقيتها مع راجلك. من بعد وين مشيت الطفلة؟ وين باتت؟ ليه ما نعرفش عليه وين مشيت. ما وين مشيت؟ طردتها انا. ما عنديش معاها contact، ما نعرفهاش، جبنا لقيتها في الجرده. عطيتها طريحه انت؟ عطيتها ضربتها، جات باش تاكل حاجة ضربتها، عطيتها طريحه. شنو مش مازال فيها؟ كمل لي كمل. زعما لحظة رمزي. شنو الاخر؟ أه؟ علاش شنو اللي خلاك تغير حاجات كيما هكا؟ لا سي علي انا مشيت نجيب له في فما نساء اخرين بخلاف نتاع الجرده؟ تكلم ما تخافش. وكل نساء اخرين؟ لا في دارهم. تلقى نساء اخرين جيعانين تدحنس عليهم؟ انت قل لي. سي علي ثم برشا حاجات معناها. قل لي شو عمل؟ لا ثم معناها وحده تجيب دارهم غاديكا من خواتو، كانت صاحبته زاده. صاحبته؟ اي ديما تجي غاديكا. تجي وين؟ تجي دارهم هما غادي مش دارهم. اي شنو الاخر؟ هو ديما يمشي غادي، خليني انا وحدي ويمشي غاديكا يقعد. بعد لا يجي يبدا فيد مني ويبدا انا عرست وندمت باش نمشي نطلق ديما هكاك. قال لك باش نمشي نطلق وعرست وندمت. اي كل يوم presque. شو عمل الاخر؟ كهو.